السلام عليكم. شلونك معلم؟ لك بدي جل للشعر عقل كبير. جل جل للشعر بحطه هيك، جل يعني جل للشعر. يا نعم. يعني تركي ما راح تفهم علي اكيد، حسبي الله. طب بدقة بس اجيب ترجمان وارجع، ماشي؟ ترجمان عشان هو يفهمك. السلام عليكم. حبيبي النبي بس فهمني اياه لاني عم بحكي معه ما عم بيفهم، انت بتعرف تركي فهمنا شوي. السلام عليكم. ترجمان. Abi بده جل. ترجمان تركي، احكي معه تركي. إيه لازم فهم انا بدي اسوي جل جل للشعر. ما بتعرف تحكي تركي؟ ايه ما بفهم والو، عم نحكي عربي. جل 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 للشعر. جل للشعر، جل جل. ما فهمت؟ جل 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 للشعر، بنحطه للشعر. جل. انت ما تحط جل. علبة كبيرة. علبة جل. علبة جل. جل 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 مواد للشعر. عم يحكي عربي. عم بمزح معكم. يعني بتعرف عربي؟ عم تمزح. عم تمزح. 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 عم تمزح.